الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
يا بني اركب. قال لا عاصم اليوم من أمر الله. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال